Azul azul, di tazwara ad awen-d-iniɣ ya siyama-nwen, merḥba yes-wen, ya siyama yakk s wigad i yi-ttrajun, axaṭer aṭas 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 i d-iqqaren ayɣer teǧǧiḍ la chaîne-inem, ayɣer ur ɣ-txeddmeḍ ara, aṭas i d-ttmagareɣ, aṭas i d-ttemyiyeɣ di tmeɣriwin, qqaren-iyi-d ayɣer, ad awen-d-iniɣ d asteɛfu i steɛfaɣ ciṭṭaḥ, d ayagi kan, ciṭṭaḥ n ɛeggu i teɛya Kola, tura ayɣer ɣer-wen, incallah d la vidéo ad ken-ɛeǧben, la vidéo swayes ad tekksem lxiq. أحلى سلام، أحلى تحية لأحلى أحباء أحباء كولا اللي يسقسوا عليا. نقول لكم نحبكم ونموت عليكم، حتى أنايا اشتقت لكم. اليوم جيتكم بفيديو رائع من الطبيعة. هذا الفيديو تنحيو شوية على خاطركم إن شاء الله يا ربي. برك ما تنسونيش بال j'aime، ما تنسونيش ب commentaire، باش هكذا كولا ترجع بقوة وتدير لكم بزاف فيديوهات. أنون سينا لا فيري ذاكي وكاد يتابعنوك كولا زرا بلي الحصام أنا رايحو داكي ذا بريد يتساوين الخيا الخيا ياكي ذيك تخدم غير قويران صافي دياوان أو نديني وين يسان شي طباكاي كلا تخدمض وين يسان شي الخيا كلا تخدمض، même si تصاد تصاد يدريمن مي عين هاديك صاصي خياينك وهي تتغضارا وهي تغضارا سي الحانوت، parce que كاينك نادك سوفوستيك سي خياينك ذوين يقبنين ذوين إكزيدن. أو نديني malgré que ça يعثب أطاس i تيتفكرون في يعثب ينس، mais يعثب ما تكسر الغلاني يعثب وثيد نتدار، خاطر نينت الفنا إيفاونا تكسر سيخيا غير فنا البطاطا تقيا سيخيا الفنا باين تزيض هي تكسر سوفوسيك ويسوارا سيدري منك الدونيت صافي. غاو نديني وين يسان ثمرصوت بوكاي تما بخاميس نع الجاريس يابوندوني خيا ما يفكاياس تيخدم وسمغار ثاني ما نونا فاكاي افاي اكاي سمح ليا خدميت هذاك ديفك ديفك الخير مقران. ذاك ما كتويم بضاد يحقاد كان الخيانو ثورا أذكم الصيغ الخدمة الشغل غور الدوسيا. هنايا حبيباتي وصلت للحوش، donc بديت نخدم خاطر هذا الموسم موسم الزراعة ولا الفلاحة، موسم نزرعو فيه كامل البذور، السلطة، الكزبر، المعدنوس، ال betterave، كلش كلش، هذا اللفت كلش، البطاطا، البصل نزرعوه. ومن بعد البصل مازال شويه الوقت كي ينوض نغرسوه. voilà دياوان تزوث ونديني غير كي تحرشف كرات nettoyer يخيا وين وين وكرات تخدم، خاطر ني غاوندي تزوارا وهي شماينة تكسض السوفوزي. ثاني هي بضاعة الخيانو وكني غادك مصيغ شغل. هنايا حبيباتي وصلت للحوش، بديت في الزراعة. donc هذا الموسم موسم الزراعة، تقدروا تزرعوا فيه السلطة، تقدروا تزرعوا فيه الكزبر، المعدنوس، تغرسوا البطاطا، تغرسوا البصل، كلش. donc هذا الموسم لازم تستغلوه في حاجة تنفعكم ان شاء الله. هنايا راني نزرع في السلطة، ذاك ما كتوي مقي زرع شياضة، زرع شوية البروكولي، زرع شوية البصل، خدموه شيط شيط وكني اين كا حويج غادي تكوزيتي وخدمة ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله الغلة بسوق تربح وذي يوفر ونفرح. ذاكي ثورا نقشع دوكا كاجو ذاكي نعم كيسقان ام كان عندك الصغير بدون هكا نقا سوك سكساس كل حشيش سيسينا كوماسا غزالة ام زوالوني زرع داك الشياضة ويث ويسيناكي ذا ال pneu، هذا ال pneu طوموبيل نحو جارة تشرخ ذاكاي و نزرع ديك ذاكي زرع البروكولي سيسينا ما يدمغين داخل يبيدون ناكيا اثناقيا غالقا وسخما غي jardin. voilà دين يتهيا ماضي ماضي c'est juste تسوايم وتنقي من الحشيش ما ديما غيا كني تكسب الحشيش ني ولا ما راه كي كان sinon حوايج راه طاس نشوي لكن الزراعة كذا خي بيدون انا غير باش تكونترولي خاطر هذه لقا impossible نكوني اذا كاين تشور القارص صافيه القارص ما ديما غيا كنا دي زهر مثلا déjà مثوايا ما يفذا ما ديما قي صافي ما إذا خيو باسانة maîtriser ما يذي لقا impossible خاطر نسايا طاس القارص des fois ما يزاد وكفور هذيك كفتة في كتوز غا maîtriser. c'est pour ça تزرع كذا خي باسانن و اسي زميرة غاسكسا القارص ني ما ديما. ذاكي ثورة ذيك ميا زريعة مازال يتزرع شياضة مازال يتزرع غيوصي. ذاكي ثورة ما كتويم ذاين كيف دوك انا نيطوايغ دوك bien سوسي غاس دوك كاي تيغ دير كلها ثورة دماغ الزريعة ينو وتزرع ذين يسهين تاقوشين كان اشي يقع تسنبادم وت يقع موبات تاكينيا تاكي تابوشيط الزريعات صافي بوغتي دي وكينيا تدمغ سيكت كان مع حويجه. voilà ما كتويم ثورة هاد كمية غتزرع واكيا ودو غارون وتويم مكان كمية في الصي اكوذ كمية تتويم la vidéo مكان نزرع البطاطا. حبيباتي هنايا راني نزرع في البروكولي، ما على باليش واش بالعربية، شوفلور الخضر هذاك كيما الشوفلور بصح خضر، راني نزرع فيه في هذا البلاصة باش هكذا يتسهل العملية كي نحيه ونديه لبلاصه اخرى نزرعوه. كما كتشوفوا ندير غير شوية، ما لازمش نكثرو باش هكذا ما يجيش متلاصق مع بعض. ومن بعد واش ندير نغطيه بالتراب. ميت كفيرو كسو زراعو كليا سيسينا الدمغ كاي استزوزرا كان كسوفلا و اثغومغاك يس باش وكني غادي يغوم ويتوارا وطوف. فوالا يعني ما ثويمي لا وطوف ارتسوك الدواء وطوف سياريا فينا. ذاك ثادو غير على البصيص وكي ظلا بينوارو تستخدم غارا دونك تشوراخت ذاكي و ثوا زرعة ديك السيف خاطرني نتمزرع ضيقة ني غاوند امبوسيبل هي دار ريكيبيرا ديجا تعدى في الليل زرعة اختي فغيداش كيتمي بصح وثقضي غار يحشيش امي ثيغومك يحشيش داين يروحوك يا ثافي وصافي ذاكيا زرع بلي كتمي تيريزيا زرع بلي كوز ديتكارا يحشيش سيا وسيا صافي ونا كلا دي مغين داخي هذه يسهي وكني غادي ديك facilement. حبيباتي هنايا راني نزرع في البصل، هذو هما بذور البصل باش هكذا كي ينبت نحيه ونزرعو ونغرسو في الارض كيما موالفين نديرو. donc نقول لكم اللي عنده قطعه ارض حتى في les balcons تقدروا، اللي عنده بالكون ولا تيراس ولا في les pots هذوك les pots كيفاش نقولوا هذيك اللي نزرعوا فيها الازهار، تقدروا تزرعوا سلطة، تقدروا المعدنوس، الكزبره، النعناع، وعلاش لا لا، هكذا توفروا عليكم وتاكلوا حاجة صحية بدون ادوية. شوفوا هنايا زرعت درت له انايا الدواء تاع النمل خاطر هذيك تشور ضوطوف c'est pour ça لي غاس الدواء والطوف ذاين كفي غد الزريعه مازال يد الكزبر مازال الزرعه غلفت مازال تصل الحوايج مازال تصل الخير ارزدات ان شاء الله. ثراد نزين على الجهة ثايضنين سندا سمكان النظام عند نزول البطاطا ونديني كميت كان la vidéo خاطر la partie كي فيها مليح و la partie كي زري غطا نستنفانسي خاطر نتايا بوغ وندم كان نزول البطاطا la façon يسهين طاس خاطر طاس ايك تزور كان كاكي و وكون صافي la méthode كيا هذا ونديني سهي ماضي ماضي et en plus تفاندي jardin قاذن روح نكافيونا لقيس اكني نهارني ما دوح ما تسوسيم او نداس تسهي ماضي ايوسي صافي هذا ونديني كمية في la vidéo وتتلاك ولا وندي بغنار ذاكيا صافي يحميا يتبايا او نديني غير تثلاث j'aime سو commentaire يهان اس les partages ما يهواياون ايوا كني كولا تافونسي و ادوغاي en force. حبيباتي وصلت للجزء الثاني تاع la vidéo، هذا الجزء مهم جدا ان شاء الله تتبعوه حتى الاخر خاطرش فيه فايده كبيرة. كيفاش نغرسو البطاطا حنايا في داري، كيفاش نغرسوها بطريقة سهلة ومنظمة هكذا كي يجي نهار تجمعوا لها تراب تجيكم سهلة سهلة في الخدمة كيما هذوك اللي زرعوها في قزوغار voilà في المناطق اللي عندهم بزاف البطاطا. donc هذه الطريقة ماشي عشوائية، طريقه منظمة ورا طريقه رائعة. هنايا ندخلو ونقولوا بسم الله باش نبداو في غرس البطاطا. ذاكي ثورة اديني بسم الله نبيد ال matériel نا ايوا كنا نكوماسي الشغل ايوا كني غنزول البطاطا ان شاء الله هتربح وتيرغلا يزادن اسكوساكي. دي تزوارة ذاكي ركزي وهنا يبدا تدي نقش يخيالنا ايوا كني عندك ني غادي هكيا مكانني عند نزون البطاطا صافي هذا ونديني ذاكي هيدي نقشك tracteur ما يكي ذاك يقاق نستخدم سميتو سقان وكا هاكي سويسا ينقشو سينا اسمه وننسن. ما إذا كان jamais ينقش لان دعني حوايج يتارا الماعون الماعون يسقى normalement باش يقدر ينقش très bien. امكان قلت لهم نستخدم هي نيبويوك تيوفر صافي يسهي ماضي ماضي وذ كان تعدى ينقش الله الله يعني rapide صافي دقيقة نسلكيتي الله يبارك. حبيباتي هنايا راجلي بدا يحرث في الارض باش هكذا نهيئوها باش نغرسو البطاطا. بكري كنا نديروها بالفاس، mais هذا الخطرة عندنا هذا التراكتور ومن بعد بدا يخدم به يحرث به طريقة كيفاش نقول لكم تعاون بزاف وما تديش الوقت. donc الوقت اللي نروح اللي يروح لنا في الحرث استغليناه صافي كيفاش نقول ربحناه صافي. اذا كنا ربحت الوقت voilà ثروية عرفت donc تقلب عليه هو سمح فيه كان وكثر ذيا صافي. اذا قدرت كنتي فغي وكذا يدي قانون فهماش تهضر تقبايل c'est pour ça خاطر كيني ما هضر تعرف فغيغ ال message ينادي وضع سطاس و les traditions ناخذ روح التلوى لاقي كان خاص يدوي مسكر في تعرف وتصل ثلاث اللي هاد غاية. المهم ديال la vidéo دوكي المهم ماشي تعرف ناغ تقبايل المهم ذا شو ذا ونتبوغ ناغ الفايدة إذا ونتبوغ ديال la vidéo ياك voilà. ذاكي هان presque نسلك دي دقيقة يسلك الدار نفصل الخيا ونديني غير الحاجة يسهل surtout كذا يسان يخيا وين سن بلا او نديني غير الحاجة يهان ميح ميح الحاجة اكون ياونن الحاجة اكون ينفان اخا تنفيستير دي شوية قد كانيا الصحة قد كانيا الوقت وهي تنفيستير كوينو المنارة ديال الماكلات كوينو المعينارة mais حوايج كاع كي داونن كاونن و même temps تصاد الفايدة غيسن. وهي ماشي وندني ما هي كي ينقش ويثم كي ينقش ينقش bien يعني يخدم على القاميح يقز ميح على donc يسكفايدا كي ميح حوايج وين كان يتكركر سيد فير وين هاد يسكفاينا كي يسير قاعة او ندينيغ إيها طاس طاس تراكتور كاع وندينيغ ان شاء الله ونسأل اللي دي فلاس ساكي هان ان شاء الله تستنفع مصوري. ذاكي ثورة ثكم مزايا راطاس donc ثورة نكوماسي غا البطاطا. أمكي وندني غام كاني هكا البطاطا هان هكا غتيد ذاكا وندفكا كاني ندي ميلا وين نديون البطاطا ثم غيرا البطاطا الزريعة أمكي هذا تخدم ما داخل sac poubelle سيسينا شدت وجدت une semaine تدفن تفكا دوكا كاكي إمغي وكني غتتصوم خاطر ميلا كيرو تفكاري مغي تعطي ديال القاعة وكني أدمغي voilà. تاكي كاني ذا l'idée إذا ونتفكير نا النصيحة إذا ونتفكير وكني ونتمغي البطاطا rapide. ذاكي ثورا أركازي ويخدم jardin بعد يخمس نوكي مرجان سيسينا كيني غاسرسوغ البطاطا. l'idée إذا ونتفكر باش القاذني jardin نون نتا الخيط سي الجهة ماذا الجهة شغل la repère ثويا ممكن يتمبيوي الخيطني من بعد يتقيسي داك la distance تبغي voilà باش وكنا داسنوك ليا إجاردانني قاذن ونيوا وتفغن دي جاردانني عشكيثن déjà jardin ما هنتوايا قاذن توا شغي شغي إيقاذ ذينا اكي يعجب même واش تخدمض وتحرض تخمض الشغي وياض mais ما يتخدمض anarchiquement تخدمض كان كاكي باش تخمض الشغي ذينا غيديفا كلشي يخنتشو كلشي وكي تعجب ومن بعد تساعد تخدمض الشغل ويث ذاكي يمكن نخدم ثوراني غاوند نتا يخدم jardin اي قازي مرجان ني كويان ساستي بطاطاثين سيسينا اثنا ما كتويم سيسينا مي كيخدم جريد هذا بعد ديزي فلاس هذا يخدم كاكي مرجان إمرجان كين كدعدي غير كل فلاسن وتسرسوغ بطاطاثين واحد تغموغ سوا كايني يدير لنا تماس voilà. ان شاء الله يا ربي تفهمين خاطر la méthode تاكي كاني نخدم وتفقد البطاطا ني تنبادر كليا وتفي مانيس وتكد الغلة. حبيباتي ان شاء الله يا ربي فهمتوا واش راني نقول. donc هنايا نديرو jardin كيفاش نفهمكم يا ربي، نديروه على شكل خط voilà. بمساعدة خيط نحطوه من الجهة حتى الجهة الأخرى، من بعد نمشيو ونديرو على شكل خط، ومن بعد نحفروه، نحفرو، من بعد نحطو البطاطا، وهذيك البطاطا نغطيوها بالتراب. هذا ما كان. والبطاطا لازم تكون هكذا، لازم تكون خرجوا عليها هذوك كيما الجذور كيفاش يقولوا لها، والله ما زريغ كيفاش نفهمكم، خاطر البراعم voilà normalement هكذا. وبعد نبدا نغطي فيها، شوفوا كيفاش نحطها، انا نحطها ونغطيها وراجلي يدير في هذوك الخطوط. طريقه سهله وطريقه منظمه وتجيكم الخدمه رائعه. voilà c'est la méthode كيا ثنتور ثويم كتستغمو ماشي سفلى تجبد هكا وين كني يغينوك على ريافني سيسينا تسمساو كي غاتاسوريم بلي كثغوم مليح، خاطر ما يفات تجبد مسفلى تصب موكا جريدني ودي تبان هذا جريدنا donc هذا يخرجو كلش. صافي ثورة ذاكيا نكمل شغيلنا او نديني صح هنايا mais بصح ما كنتدور في من دفير ثويا غدا شغيني خدمة غيها يفسوس ينقص عكونيا صافي شغيا صح ديال la journée نتاع mais après ذاين après تستعفض surtout ما ثويا غادي مقيا واش كنت خدمة surtout انا كنت زرادة تتراجض ولكن غادي مغي هو في دميرض ان شاء الله الصحة لهنا. ذاك روح هذا الجهة ياك النظام ادحمو على الفطور imaginez ما فطرناش حتى 2:30، خاطرش قلنا لازم نكملو الخدمة باش هكذا نفطرو. من بعد انا جيت باش نسخن في الفطور، ومن بعد نوليو نكملو شوية شوية برك تاع البطاطا اللي بقات لنا، ومن بعد نكملو ان شاء الله. ذاك الصباح تحمو على الفطور وكني غدا غني يقنتي خوتي وكنا كمية خديم صافي. روح عاد صباح تحمو الفطور نتا وميم طا يخدم الشغل نظام ثويم ثورة ما يسين مسفهم نسين دوكيان دونك الشغيني غادي يفرو وتاعكم تتيفسوس ان شاء الله يا ربي. اخثان ذم وتخمم كيكا من كوني خاطرني انت هكا ترفدم ترفدم إيمان وتشم اي نسان نفع وتتمرى اي نسان نفع خاطر اين تكسوسي تمورتي كي كسان نفع وكسان لذنا مكيدا وندنيا. اثان من بعد من فطار c'est bon نكميد البطاطا نيا خاطر الزام ذاك الصغير في الصيد donc قيادك وطاكتور نتيشتي وني ديما ناوذ استنزهتو السر خمسة كاري واحد ست هكا مكان ان شاء الله هذا لا كاع تخمع la vidéo نتقرا هذا شاد زرع فيكس ادو غايا وثي تزرع يذوان ود نكمل اد كميا يذوان طاس الشغل ان شاء الله. la vidéo كنا عجبنا ان شاء الله تنسوي تكتم الخير سويتاي تنكوراجي ان شاء الله جا كنتي لا ما عندي تلويث la vidéo دي ان شاء الله ما يبغى حنين. سلام.